السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومرحبا بوليداتي الصغار في حلقة جديدة من سيرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، واللي غنكملوا فيها ما بديناه في الحلقة الأولى. وكنا حبسنا في الولادة ديال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي الفرحة ديال جدو عبد المطلب بهذا المولود المبارك، واللي اختار ليه من الأسماء محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. واجي نكملوا القصة. سيدنا محمد ملي تولد، والناس في زمان فاش يلا تيتولد شي مولود جديد كانوا تيديوه لواحد البلاصه سميتها الباديه، بحال تنقولوا العروبيه. المهم هذيك البلاصه تتكون طبيعيه وواسعه وصحيه، والهواء اللي فيها نظيف، ما كاين لا تلوث لا والو، واللي يمشي تما تيولي جسمه قوي وتيكبر بصحه مزيانه. وكان تيجيو مرضعات يديو معاهم الوليدات الصغار اللي عاد زادوا باش يرضعوهم الحليب ويعيشوا في الباديه. وجاو هاد العام مرضعات كتار، وبداو يسولوا الناس شكون عندها شي وليد صغير نديوه معنا الباديه نربيوه ليكم ونرضعوه الحليب باش يكبر. بزاف ديال الناس بداو يعطيوهم الوليدات الصغار ديالهم باش يربيوهم ويتهلاو فيهم. ماما سيدنا محمد قالت لهم حتى انا عندي وليد صغير عاد زاد. فتيسولوها المرضعات وفين باباه اللي يعطينا الفلوس، فتتقول لهم باباه مات وهو يتيم. فملي تيعرفوا باللي يتيم ما تيبغيوش ياخذوه من عندها، واخا جدو تيقول لهم انا نعطيكم الفلوس فما تيبغيوش. ولكن كان واحد المرضعه سميتها حليمه، وكان معاها راجلها وولدها الصغير، وكانوا راكبين حمار ضعيف وتيمشي تقيل ومعطل، وعندهم واحد الناقه تيحلبوها وياخذوا منها الحليب. ولكن كان الحليب اللي فيها قليل بزاف بزاف. وكانت حليمه تتقلب على شي ولد صغير تديه معاها للباديه وترضعو، فما لقاتش، حيت المرضعات الاخرين خداو كل الوليدات. وشكون بقى وليداتي؟ هي سيدنا محمد. فقالت صافي انا غناخدو هاد الولد اللي مات باباه، انا نديه معايا الباديه. فرحات مامات وجد سيدنا رسول الله افضل الصلاه والسلام عليه. واش عرفتوا اش طرا ملي خداتو؟ طراو بزاف الحاجات غراب. فاش خداتو طراو شي حوايج زوينين الحليمه. هذيك الناقه الضعيفه اللي كان الحليب قليل فيها ولات عامره حليب، والحمار الضعيف والثقيل في المشي ملي ركباتو باش يرجعوا للباديه لقاتو ولا قوي وتيمشي بسرعه كبيره، حتى من المرضعات اللي كانوا معاها سبقاتهم وهما ما فاهمين والو. وصلت حليمه للباديه، كانت عايشه في واحد البلاصه سميتها ديار بني سعد، وكان عندها ارض ما فيها لا زرع لا ما. ولكن ما ان جا رسول الله عليه الصلاه والسلام معها الا والبركه جات، ولات تشتا والزرع ولا يكبر ويبان، ولات ارض جميله. حليمه فرحات بزاف بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيت شافت الخير اللي رزقها الله به والبركه اللي ولات عايشه فيها من نهار جابت سيدنا محمد لدار. داز عامين وكبر سيدنا محمد في الباديه، وولا الجسم ديالو قوي، وقوي حتى من الوليدات اللي قدو. وكانوا الوليدات ملي تيولي عندهم عامين تيرجعوهم لوالديهم. ولكن حليمه ولا عزيز عليها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبغاتو يزيد يبقى معاها. مشات سافرات لعند ماماه وقالت لها خلي معايا محمد يزيد يبقى معايا شويه باش يزيد يصحاح، حيت الجو كاين زوين وباش ما يمرضش ليك دغيا. وبقات تطلب ماماه حتى قبلات يزيد يبقى معها. ورجع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مع حليمه للباديه لدارها في ديار بني سعد. ولكن غادي يطراو مفاجآت غنعاودها لكم في الحلقه الجايه. واللهم صل على سيدنا محمد، والسلام عليكم.